السلام عليكم. ما ديوش على صوتي، راني باحه، راني مريضه. المهم بغيت نقول لكم انا راني دخلت لفرنسا، يلا خرجت من الدوش تفكرتكم، قلت ضروري خصني نقولها لكم. نقول لكم راني دخلت لفرنسا. الناس ال clients ديالي اللي كانوا كيتسناوني ندخل على قبل Thermomix، اللي عنده شي commande، اللي عنده شي سؤال، اللي عنده شي مشكل يهضر معايا. انا صافي راني في فرنسا دابا، تقدروا تعيطوا ليا في التليفون ولا في واتساب، راه je suis joignable. وبغيت نعاود لكم واحد ال plan، اول مرة غادي نحس الاحساس، بغيت رايكم الناس اللي عايشين برا وكيدخلوا المغرب. دابا انا مولفه نهار اللي كنبغي نرجع لفرنسا كنكتئب، والله الا كنكتئب، كيجيني كنبغي نبقى في المغرب. اول مرة ماما غتشوف هاد الفيديو غتقلق، والله ماما ما كان ناقصني خير في المغرب، كنتو دايرين ليا هكا كيف كنقولوا، الحمد لله اللي تشهيتها كليتها. عرفتو ملي مشيت راه غادي نعبر راسي، نلقى واحد شي 2 كيلو اللي تزادت ملي مشيت وانا غير كناكل اي حاجه، اي شهيوه بلديه طاحت لكم في راسكم كليتها. ولكن راني كنت كنتسنى اليوم، عرفتو ملي دخلت وصبحت في داري، حيت وصلت البارح في الليل، عرفتو واحد الاحساس ديال الراحه، واحد الاحساس وانا مولفاش هادشي كنحسو، مولفه كنكون مرتاحة اكثر في المغرب وكان كنبغيش داك النهار ديال le retour. وما عرفتش هاد المرة بغيت ندخل، عرفتو، و pourtant ما بقيتش زعما مده طويلة تقولوا راه شبعت من المغرب، بقيت شهر، ماشي شهرين، 2 semaines اللي بقيت في المغرب. donc راني رجعت دغيا، واخا هكاك ما عرفتش كنت فرحانة وانا داخله لفرنسا. صافي وقيله وليت بنت هنايا، صافي وقيله حتى الوليدات كانوا باغيين باهم، كيبقاو يهضروا على باهم، ما عرفتش. المهم انا بغيت رايكم الناس اللي عايشين في فرنسا ولا برا خارج المغرب، ملي كتبغيو تدخلوا واش حتى نتوما كتحسوا بداك الاكتئاب اللي كنت كنحس به انا، ولا صافي كتسناو امتى تدخلوا ترجعوا للبلاد اللي ساكنين فيها؟ voilà هادشي اللي بغيت نقول لكم. et n'hésitez pas، اللي بغى يدوز شي commande ديال Thermomix مرحبا بكم، ها انا رجعت لكم.